المهم ويقول لي ملي لقاني كنتصنت لك اليوم ويقول لي تفرجي في هاد الخانزه هي اللي كتعلمك اش ديري. تماما. وانا الحمار. نقول له اه. قلت لك، جاوبت قلت لي تماما الحمار. وانا نقول لي انا الخانزه، قلت لي الخانزه هي امك. صافي، حتى حنا اصلا déjà كنتعايروا بهذا الشيء، فهمتي؟ ما كاينش اصلا الاحترام، وهو يدفل عليا وانا نعاود ندفل عليه، نعاود ثالثه، هو يجبعني بكاس، زعما راه غنضربك، فهمتي؟ وانا مشيت سديت عليه في بيت النعاس. انا ملي سديت عليه ما عرفتش شنو قال، وانا نقول عاوتاني امك، وقلت ليه انت مع بقى كيقيسني، فهمتي؟ هو ما بغى يقاسني ولكن بقى يعبرني. ولا بغى يجرب واش غيدقك، غتجلسي، بدا كيخفف، تخفاف اليد. هو يقول لي oui، ما عرفت شنو عاير، وانا نرد عليه. ملي رديت عليه قلت لي انت en plus ماشي راجل، قلت لي حيت انت كتعبر في مرا راك ماشي راجل، خرج عند شي راجل في الزنقة وبين ضارب عليه. معاه. زعما اه. Oui، كملي. صافي، هو يشدني، دفع عليا الباب ويشدني ويصرفقني. المهم داكشي، المهم ما نعاودش لك. بنتي والبنت مسكينه بقات كتشوف. كتغوت ماما ماما ماما. واحد شويه بقات تكوانسات وبقات كتشوف وبقات تسقلات. صافي، تروماتيزات. الدريه دابا درتو لها صدمة في حياتها اللي غتحكم ليها على بزاف د الحوايج في عمرها هكاك، حيت نتوما جوج غير مسؤولين ومسطين، كنطاربوش، ما كنجبد ليه لا مو ما والو. هاد الخانزه طفيني، ما تفرجيش فيا حداه. شوفي شوفي شوفي، ماشي حنا نبقاو نردو السبب. دابا اللي وقع وقع، دابا اللي راه وقع قال وقع. لك من الخيمة ما عاد خارج. باين باين، خارج مايل. بغيتك تقولي لي علاش تلاحيتي من ال troisième؟